ها خالي، hybrid مقطع جديد. Okay. كيف الربع؟ مشتاق لهم. اشكركم على الدعم الاخير اللي سويتوه رهيب. وقبل لا ابلش المقطع اجيب لك يا مدير، قلت خلي ابحث بالترندات المصرية الجديده، وفجاة نشوف هذا المقطع. It was bubble gum, so I had to chew it. Teach me how to duck, teach me how. شت يا رجال، الترندات المصرية خرجت عن السيطرة. صراحة أنا ما أريد أدخل الترندات المصرية لأن أعرف البلاوي الكبيرة اللي راح تصير، بس أحد المتابعين قال لي شادي شو مثلا وشادي شت. أصلا هاي مو رقصة، هاي تحضير الجن، هكذا يحضرون الجن. أصلا أنا ايش دخلني بالترندات المصرية؟ خلينا نشوف البرامج العراقية اللي يقدموها. هي المدينة التي مرحبا. مرحبا، اهلا وسهلا. معقولة بني قامت تقدم برامج؟ شت، خربن البرامج. خليني أكمل بالله. أنا أسألك سؤال. قولي لي. كم مرة سرقت موناليزا؟ كم مرة سرقت موناليزا؟ راحت هيبة اللوحة. والله خليني أكتب اسمها. شيت، فضحت ام اللوحة، اسمها موناليزا مو موناليز. ما اعتب على البرنامج لان بنيدي اللي مقدمته. خله يكمل، خله يكمل. على ما اعتقد مرة واحده. شنو تعرفها كأنك؟ قولي. جوابك صحيح. السالفة ما راح تخلص، خليني ابحث عليها بالجوجل. شئت يا بنين، همنا صدمتني مرة ثانية، يعني بس اظل بحبش وراها. مع احترامي للجميع، بس هذا يا احمر خلاك مقدمة برامج. صراحة انا مليت، خلنا نشوف لي غير مقدم برامج. هذا ابوك؟ ايوه نعم. طيب، يقول لك السؤال: كم تقيم جمال ابوك من 10؟ Okay، هذا البرامج المضبوطة، خل اتابع. جميل، قوي، 10 من 10، حمير. 10 من 10. حلو، very nice. بالله خلينا نشوف تقييم الوالد. وانت كم تقيم جمال ولدك من 10؟ 6 من 10. الولد ظل صافن، نا انت ضربة القاضية. بالله خل اكمل، خل اشوف شنو عذره. الحسود فيها عود، العين فيها. بعد سحب. خل اكمل، خل اكمل. 6 من 10، نفس الطريقة، أيوه. ايش رايك في الكلام؟ يقول لك 6. 6. راضي بال6؟ راضي ب6. اكيد اذا ما يرضى راح يلعب عليه الخيزرانه. احنا اكيد ندعم الشباب لان عندهم طاقات ايجابية. بالله خلينا نتابع احد المذيعات. بس ال headphone. Okay، مبين هاي تبشر بالخير. بالله خلينا اكمل. حنطلع لك شيء، اغنيه. إيه. تسوي وياها حركات، تغني وياها انت بكيفك. ماشي. بشكلاتك، يلا. ماشي. طلع لك. حمود حمود. Hell no، hell no. معقولة اللي انا اشوفه؟ شاب بطول بعرض يغني اغنية حمود. شباب جاي يخرجون عن السيطرة. صح، انا الشاب عاذره، اكيد متعاطشي. بالله خليني اكمل. حمود حبيبي، حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي، حمود نعم، حمادي، حمود، حمود حبيبي، حمود ارقص مو. اول مصيبة كبيرة، المذيع مكيفه. ارقص وخذ. لا حول ولا قوة الا بالله، نضحك علينا الشعب. لا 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 لا. شئت يا رجال، خلينا نشوف لي غير مذيعة. السؤال يقول لك كم عدد اسنان الجمل؟ شنو؟ كم عدد اسنان الجمل؟ الصراحة سؤال صعب، بس هو اكيد راح يجاوب. بالله خلينا نشوف ايش راح يقول. فد 40 50 اذا على هذا الفتش. السالفة ما راح تخلص، خلينا ابحث بالجوجل. نكتب كم عدد اسنان الجمل؟ 22 سن. اريد اعرف هذا يا توفيل عدد سنون الجمل. خل اكمل، خل اكمل، خل اشوف ايش راح يقول. 40 50. غلط. ها، هذا حتى توجع، شلون لازم يصعدوا له بدال. لا حول ولا قوة الا بالله، النكات كلهن سخيفة، البرامج كلهن غلط، يعني لا واحد يتمرقص، لا واحد يغلط بالاسم مال اللوحة، لا واحد ما يعرف يجاوب، shit. الله يصبرنا عليكم. المهم هنا انهي الحلقة، لا تنسى ال like والاشتراك. احبك يا مدير. سد المقطع ولك.